arrived in Atlanta. She took the V in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. السلام عليكم شباب، يا هلا والله، معاكم مدرة بفيديو جديد. اليوم شباب راح نلعب لعبة ماينكرافت server مدرة كرافت. قبل بداية الفيديو like واشتراك ونبلش. okay شباب، اللي بيسأل انا ترسبنت هون جنب هالشجرة البيضاء، لقيت قرية يعني شيت وبعد تخت وقتلت خروف. بطيخة. Yep شباب، خلونا نجيب شو هاي شباب؟ انا لحد الان ما عارف. اوف، هاي مزروعة شو هاي؟ Wheat wheat. Okay، خلونا نزرع الميات للقرويين. طبعا هذا اخر تحديث نزل بماينكرافت. Yep، الجرس الجرس، الله، خلونا نكسرها نجي نعمل اكل. شباب الاعضاء كالتالي: حمزة Gaming اللي هو ما بقى نسيت اسم قناته، زيدو XD، يوب Gamer، وبلال Gamer، و yep. خلينا نبلش بالمقطع. What، خلينا نكسر. Okay، خلينا نعمل لنا crafting table على السريع. Okay، نروح هون نعمل محل خشب، نعمل crafting ونجمع هدول. ايوه، نحط ال crafting هون مؤقتا ونصنع ستيكات. Stick stick boy stick، ونجيبه. اول شي نعمل لنا pickaxe، نجيب هون نعمل بدنا خشب، بدنا خشب، مع انه عم بخرب بيوت القرويين لكن عدوها. حعمل بيت مؤقتا من stone او cobblestone، ما نحلله. ومثل ما قلنا نعمل pickaxe، نعمل pickaxe، نعمل هيك هيك، نجيب ال pickaxe ونعمل لنا سيف بس. نحطه بال inventory، والخشبة وخلينا نعمل نعمل شوية صمون. كيف كان يعملوا؟ برد برد، نعمل كمان، نعمل هيك وهيك كمان، نجيبه هون ونقيم هدول، ضل 3 نعمل فيهم. ايوه، نحطه هون. صار عندنا موت موت القلب. على مين؟ لأن هاي فخلونا نكسر ال crafting table. شباب انا ما مستحكم العب، حط الصوف هون واللحم خليه مؤقتا. هاي كرتوني، اعطيني اياها اللي معك. خلينا نعمل هيك وهيك. اليوم داخلنا من هون على البيت. وتاك وتاك. انا ما قدرت احمل. خلونا ندور على خلينا نكسر هاي ال crafting. إذا كانت بدها توقع مني هيك بعملها. أخيرا أشرتها. okay ما عليكم. اركض. خلونا نخلي انا راح اجيب لك بوظة. ما عليكم بتخانقوا على البطيخة من ضحك. خلينا نروح. لا وين تطلعوها؟ شو والله ما بخلي بني ادم حتى هون في بشكير، حدا شاف بشكير يا ايوب؟ لا. ندور على كيفن. كيفن. لا. شباب ما احنا wheat، شو رايكم؟ شو باكل الحصان؟ ما نسيت. wheat. ما راح ابضي يعني شوي ليكون حصان. بس صراحة ما عاد اطعمي لانه حفضي لي الدنيا. خلونا نبرم على cave. اول مرة spawn dead. هات cave. لا شباب وين ال cave؟ اخ خلونا نجيب صوف نعمل زي الدرج وبدل ما بلوكات نعمل block واحدة بنكسر هيك. okay نعمل هيك. طيب كيف بدنا نطلع؟ طب لشو الدرج؟ نعمل درج. شو هي فتحة جديد يعني؟ هلا ما في. خلينا نكسر. شو فاتح جديد صار هون؟ 3 stone. شو؟ هون شو فاتح جديد؟ هاي جديدة وهي جديدة، هاي وهي. نكسر. اوه فحم ما انتبهت له الصراحة. بعد ما اخذت حقهم، ليك دخان جبت انا في هذول الضوء. نعمل crafting. هذا معلم 2000. يا هلا. اي واحد يجي بده ياخذ، ما والله بقول له. شباب راح اجمع خشب وبرجع لكم. okay بعد غياب طويل جمعت stack خشب. شباب جدا تعبت الصراحة، يعني ما جبت شي من ال game mode. نعمل pickaxe. اوف خلي ال stick هون وخلينا نكسر الفحم. شباب تخيلوا نلاقي iron، تخيلوا. نصنع torch. كسر. خلونا نطلع. بدك ساعة. شكرا بدنا ال torch. قلت لي صنعنا torch. اعطيني اياها. ماي. هذا كيف مسكر؟ اعطيني. لا خيبت امري يا الكي. اعطيني. ممنوع البطاطا، انت لعبت فيها. نكسر من هون بركي لقينا شي. لأنه حظي دائما ليس حظي. ماشي لعبوك. كسر كسر كسر. هاي باي. خلينا نعمر بيت خلاص، بعدين رح نرجع لل cave. خلينا ننام ليكون تخت. هاي يلا نطلع بعدين. خلي ال crafting هون. iron iron. لا طب ليه حسيت لقيت iron؟ ليه iron؟ خلينا نجيب هدول ونطلع نطلع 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 نطلع. نرجع نضحك. خلينا ننام ببيت هلا. خلينا هذا البيت. شوف. اللي اخذنا منه التخت. لا عليك ما اكبر مفتاحي. يا شباب تعبت. اوه يوم جديد خلاص خلونا شباب بالحلقة الجاي رح تلاقوني عامل كوباية. هلا مؤقتا شباب في YouTuber بيعمل حيط مشتركين أول حلقة، yes احزروا مين؟ أنا أعمل حيط مشتركين. هذا المفتاح الجميل. علقولي والتعليق شباب، اقترحوا لي اقتراحات وانا رح اعلق تعليقكم هون. ف yep خلونا نصنع لنا stick ب crafting table. وين ال crafting؟ crafting قلنا هياتا هيك، ونحطها هون. خلينا نحط ال stick، ما بالخشب كله يعني كتير، يعني ها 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 12. خلونا نجمعن نحط محل ال torch، وال torch خليه هون، ال coal والهاد. بدنا صندوق، لازم ضروري نعمل صندوق. نوزعه هيك من صندوق. هاي صندوقين، ونجمع الخشب. لا عملت بطن خلص عادي هيك. وخلينا نحط صندوقين عندي محل، نحطهم هون. نحط الأغراض الزايدة. بلال هذا مفتاح السيارة، هذا اللي بدون اللي اللحم. أي مفتاح السيارة هاد، وهذا كل شيء ما بنحتاجه. بلا بدنا نعمل فرن فرن فرن. والله عادي يلا. لا يا غبي انت. خلينا نجيب ال stone نعمل هاي. طلعت تعرف اعمل هيك. محمود لقيت موس. okay خلونا نحطه هون هيك وهيك. وأخيرا نحط ال stone ونحطه هون. نطبخها بال pickaxe القديم. هاي اطبخ boy. ايوه ليك دخلت دا احطهم كمان. قبل ما عم بطبخ. هاد مفتاح. اطبخ. شباب ما عليكم، انا اهبل صراحة. شباب انا اهبل الصراحة يعني. اطبخ هلا اطبخ. شباب رح انهي الحلقة عشان الحلقة صارت طويلة شوي عليكم. بنحط third person. جيب جيب. شباب لين انتهى الفيديو لا تنسوا like، اشترك بالقناة إذا كنت ما مشترك، وفعل الجرس، ومع السلامة. سلامات.